Studio 5, an Islamic record label. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه مصطفى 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 منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع کس کو آواز دے کس سے مانگے مدد امتی ہے شاہ بھیج دیجے رسد دے رہے ہیں صدا مصطفیٰ مصطفیٰ دے رہے ہیں صدا مصطفیٰ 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 مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع آفاتوں میں گرے ہم پریشان ہیں بے بسی چھا گئی غم کے طوفان ہے دم نکلنے لگا مصطفیٰ مصطفیٰ دم نکلنے لگا مصطفیٰ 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 مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع بے سہارا ہوئے دل شکستہ ہے ہم اے حبیب خدا دست بستہ ہے ہم آپ ہی آسرا مصطفیٰ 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 مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع اپنی جانوں پہ ہم کر چکے ہیں ستم ہو کرم کی نظر تاجدار حرم المدد مصطفى المدد مصطفى مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع مصطفیٰ مصطفیٰ